للأسف هناك حيوانات مهددة بالانقراض بسبب الصيد الجائر وتدمير بيئاتها الطبيعية. إليكم ثلاثة من أكثرها عرضة للاختفاء. الحقيقة الأولى: وحيد القرن الجاوي يعد من أندر الثدييات في العالم، ولم يتبق منه سوى عدد قليل جدا يعيش في إندونيسيا، مما يجعله من أكثر الحيوانات المهددة بالانقراض. الحقيقة الثانية: نمر آمور يعيش في أقصى شرق روسيا، ويواجه خطر الانقراض بسبب فقدان موطنه الطبيعي والصيد غير القانوني، رغم أن أعداده تحسنت قليلا بفضل جهود الحماية. الحقيقة الثالثة: كلب البحر الراهب الهاواي يعد من أندر الفقامات في العالم، ويواجه تهديدات مثل التلوث وتشابكه في شباك الصيد وتغير المناخ، مما يجعله من الحيوانات المهددة بالانقراض.